السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير ويلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة وعواشركم مبروكه، تعاود عليكم ان شاء الله بصحيحة والسلامة. اليوم غادي نوجدوا معكم كسكسو ان شاء الله، غادي تشوفوا معنا المقادير والطريقة مع بعض. السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. اليوم غادي نحضروا معكم ان شاء الله كسكسو اللي غادي نديرو اليوم الجمعة. غادي نبدا ان شاء الله، غادي ندير الزيت. غير كسكسو ديالنا خفيف ظريف. غادي ندير بصله، هنا عندي بصله كبيرة، وغادي ندير هنايا الدجاج. انا درت هنايا هاد الفريرج، نتوما كل يدير القياس اللي بغا. غادي ندير هنا الملحة القياس، غندير معلقه د الخرقوم، وغندير معلقه د الابزار. هاك كسكسو كيبغي الابزار. وغندير معلقه ونص ديال السكينجبير وصافي. وغادي نديروها دابا تقلى شوية. قبل ما نوضعو فوق البوطه غادي نزيد واحد شوية د الماء باش ما تحرقش ليا ليقامه. وغادي ودابا من بعد ما تقلى هانتوما غادي نحركو وغادي نمرق. غادي ندير القياس ديال الماء، وغادي ندير واحد المعلقة ديال السمن صافي. وغادي ندير الماء وغادي نخليه تيغلى، وغادي نرجع باش ندير الخضر. ودابا غادي نزيد القياس ديال الماء باش غطيب لينا الخضرة وغيطيب الدجاج. وهنايا عندنا من بعد ما مرقنا هذه الطنجره خليناها كتغلى. هنا عندي الحمص والقزبر ومطيشه. وهنايا عندنا الخضرة كيف كتعرفوا ديال الكسكسو، كاين القرعة حمراء والقرعه خضراء وخيزو وليشو وفليفله حارة والفوته اللي كاين هنا. من بعد ما هي غتغلى الطنجره غادي نزيد الحمص وغادي نزيد اللفت وليشو. ندير ليشو لانه حتى هو تيقبض الطياب صافي. وكنسدو الطنجره. وهنايا عندي كيلو ديال الكسكسو غادي نخويه. كما شفتوا الكسكسو عندي كيلو، غادي نخويه وغادي ندير معاه شوية الزيت. هانتوما غتشوفوا معايا باش غنديرو الفور. ودابا غادي نزيد واحد جوج معالق ديال الزيت، ها جوج معالقات صافي. ودابا غنبسبسو هذيك جوج معالقات الزيت، غنلبسو كاع الكسكسو مزيان بالزيت. كنبقاو كنديرو على هاد الطريقة حتى كيتلبس كامل بالزيت وصافي. ومن بعد غادي نديرو باش غيفور. ودابا غادي من بعد ما لبسناه مزيان بالزيت غادي نديرو في الكسكاس. صافي وغادي نديرو يفور. دابا ها هو الكسكسو من بعد ما طلعت ليه الفوره غادي نحيدو باش غادي ندير الخضرة. دابا غادي نديرو الخضرة اللي باقا، نديرو خيزو. المهم نديرو الخضرة كاملة حيت قبيلة درنا غير اللفت والحمص وليشو. دابا غادي نديرو خيزو، نديرو القرعة، وغادي نزيد مطيشه اللي حكينا ومطيشه ها هي اللي حكينا. وغادي ندير مزيودات، وغادي ندير قبيطه ديال القزبر ومعدنوس وصافي. غادي نسد. وغادي نزيد واحد الضويمه ديال السمن. يعني انا عندي غير معلقه صغيرة ديال السمن، فزدت هاد الضويمه باش تزيد تعطيني نكهة السمن. صافي، دابا من بعد ما فار انا غندير ليه الماء القياس. تديروا القياس اللي غادي يقدكم. صافي، وغادي تيشرب ليا هذا الماء هذا، وغنرجع باش ندير الملح. صافي، من بعد ما شرب لينا كسكسو الماء، دابا غادي نزيد ليه الملحة، القياس ديال الملحة. صافي، غنزيد فوقها هكا شوية د الماء باش تذوب، وغادي نزيد نشرب هذا الماء والملحه ونرجعو باش يفور الفوره الثاني. دابا نديرو في الكسكاس الفوره الاخرى، غنديرو يفور وغنرجعو باش ملي غيطيب غادي نرجع. نديرو يفور. صافي، ومن بعد ما يفور غادي نرجعو. ودابا من بعد ما وجد الكسكسو ديالنا، دابا غادي نسقيو. غادي تشوفوا معنا، تبعوا معنا ان شاء الله الطريقة كيفاش كنسقيو. كل كيسقي بالطريقة اللي كتناسبو. شوفوا معنا كيفاش غادي نسقيو حنا على هذا الشكل. كنستفوا الخضيره ديالنا. المهم تبعوا معنا حتى الاخر. وهذا هو الشكل النهائي، وبالصحه والراحة.